اسكندر عمامو، مرحبا اسكندرون. السلام. اسكندرون، خلينا نشوفوا المشاركة اش كانت بالضبط؟ هي في رياده. رياده اللي هو معرض، مسابقه، شنو هي بالضبط؟ باهي، هو معرض، اكبر معرض في l'entrepreneuriat في تونس. رؤداء الاعمال donc. يعني رواد الاعمال. معناها المشاريع اللي تتحول الى فما مشاريع خاصة وفما مشاريع عموميه. نشكر Green Entrepreneur برشا خاطر عطتنا stand باش نجمو نكسبوزيو projet نا. كل عندهم 26 واحد جاي باش يوري خدمته. خدمته، projet قدام experts. وزاد من الحاجات اللي عملناهم هما شاركنا في un concours اسمه Junior Startup Day، اللي هو تبريزونتي قدام des jurys معروفين في تونس. Donc وقفت بلا وقفت انت قدام jury وكذا؟ فما شكون من اللي ترشح من 12 finalistes، واربعة معناها عندهم حق في stand، donc و10 من بيجا وسليانه والكاف. بارك الله عليهم. donc 26 واحد جاو واحد 12 وفما 3 gagnants. وكلهم قدموا اختراعاتهم ومقترحاتهم. خلينا نشوفوك شو حكيت انت بربي. هذايا اسكندر عمامو في ميكرو الموقع الاعلامي تونس الناجحه. على فكره، بداية من اليوم تونس الناجحة باش تكون شريكه لبرنامج الدنيا زينه، خاطر الدنيا زينة باش كان بالاخبار، بالنجاح قدرة ربي باش تكون حاضره. ونحب نشكر موقع تونس الناجحة وصديقنا، يعني المشرف على الموقع صديقنا معز الحريزي، نقدموا له تحية على الشراكة هذه اللي راهي بالنسبة لي انا اللي تناوشني اكثر من اللي تناوش الموقع بيدو، خاطر يخدم في خدمة جيده. توا تنجموا تزوروه تشوفوا النماذج الحلوة اللي قاعد يخدم فيها، وهنا نفهم دور وسائل التواصل الاجتماعي على الاقل. صحيح ماناش باش نكونوا ملائكيين، اما يا خويا مع التنبير هات نوريو الحاجات. هيا اسكندر عمامو في كاميرا موقع تونس الناجحه. اسمي اسكندر عمامو، عمري 11 سنة، عندي projet اسمه SM drone، هو درون يعس على العباد يلوحوا سقف الشارع بال intelligence artificielle اللي هو باش يديتكتيها، وال reconnaissance faciale اللي هي باش يشد les points du visage وباش يكومباريهم لل base de données اللي عنده، ومن بعد يبعث message للبوليسيه وهما يعطيهم خطر. donc هذا ال prototype نتاعي. donc هو في carte Raspberry كي شغالة mémoire نتاع الدرون اللي باش نبعثوا لها les signaux وكل شيء. هذه الكاميرا اللي elle va détecter، وذوما les quatre moteurs اللي باش يدوروها. donc كل مرة la vitesse نتاعهم، كل وحده elle va compter باش يقدم، باش يدور، باش يوخر. donc كان كيما نشوفوا لوطا فما contrôleur de vol اللي هو باش يبعث لل ESS اللي هو باش يحكم هو فيه gyro باش يحكم كيفاش باش يدور، كيفاش مش باش يدور. donc ال ESS هو régulateur. صحيح.